لا شغل ولا عمل. ها. إيه. هسه ابو زينب. نعم. احنا نقول لك رمضان كريم عليك. علينا وعليكم كل عام جميعاً. وانت بخير. وانت بخير، الله يحفظك. والعماره بالف خير. يا هلا بمية هلا بك. واهل العمارة مع الاسف هيك حالهم يصير بيهم. شوف شو هاي. نفط بيها، شو شركات بيها، شو اموال بيها، شو مجلس محافظة بيها، شو محافظ موجود، شو هاي الناس مسحوقه كلش. خلنا حاكيك. إيه. انا بخدمتك وخدمه لا العراق. العفو. ما خليت واحد ما شهبته شو اسمك مثل هذا يقول له شو بتعش وش متريج. إيه. خزعل كتب فلان كتب. باكر تجي قطعه لك وما ادري شنو تروح له ماكو. لا خليت محافظ. إيه. لا خليت ما بعشرت اقول لك عدل ابد والله. هذا شوف هاي كلها من الدولة ولا اسم بيها. شوف فلان وفلان كلها وفلان. موجودة؟ كلها موجودة عندي ولا اهلا خزعل شلونك شلون صحتك كل شيء اروح له ما موجود. إيه. شوف ما موجود. اي ما موجود. وهاي تشوفها ضمن ايام بلغونا على من؟ على الشيله، لا عند بيت ولا عند قطعه ومحتاج وين اروح؟ بس. ها كون تشيلون. نعم امر من الدولة، امر من الدولة هاي من ايام اهل البلدية قال يابا الشيل كوب والله وين هو؟ هاي زين، نحسن. انا بس اريد اسال. تفضل. المحافظ. محافظ على فرق انتم من كل عقولكم يعني معقولة؟ شو تسوي؟ تلاقوا وياه ذاك يوم. يابا المحافظ صدق تحجون؟ انت من تجي تقول للناس شيلوا راح نشيلكم، هذا مثلا المكان عليه مشروع. انت هاي الناس يعني محافظة ميسان قليله الارض اللي بيها ماكو. واللي بيطلبون بيها هسه. زين هذه الاف من الالاف من الدوانم مهجورة صارت صحراء، سواء الاهوار اللي جفت او غيرها. انت هذا المساكين من تقول له شيل ونريد نفلش وعندنا مشروع، غير تنطي 200 متر يروح يبني بيها ذن الشينكوات والبلوكات يشيلهن يبنيهن هناك وتعطيه سند رسمي مخططه ومرسومه ومرتبة. غير هيك. زين هسه هذا وين راح يروح هو وزينب وذن البنيات وهذول المساكين؟ هذا هو على قولته اشتغل قاعد، هذا وين راح يروح؟ انت تحكي انا بخدمتك. الحول. إيه. الحول ها شاف الحولي؟ اخذوه لهم. ما مطين واحد الضعيف مثلي وغيره للنشيط. من يوم رحت اجرت ما عندي. إيه. هذا عندي هاي الغيفه خلت ومشيت. إيه. ابي بن حلال قال هذا بيت وتعال اقعد بيه. إيه. هاي البيت لمن انتهيها؟ قال للنشاط. للنشيط. للضعيف كذب هيهات والدار للبيع يبيعون به. قال شو جاب انت ما طوك؟ قلت له عم اوصل للباب ويطردوني. قال شو جاب؟ قلت له، قال الا واسطه. قلت له واسطه بس الله. الله قلت له أعظم من موجود. كلهم إن إيه. شاء الله، إن شاء الله. والله. وأنا أعتذر منك لا، ألف لا، مرة، لا، لأن لا، ما عندي لا، قاع لا، أنطيك إياها، لا، ولا لا، عندي لا. أموال أنا يعني خلنا أنطيك نحكي. ملايين، أنا هم مثلك. خلنا حاكيك. إحنا اليوم إحنا مسقط روسنا هناك. إحنا هنا مسقط أمانة. روسنا بالفتحة الخامسة. إحنا هنا أمانة. أمانة لا، هنا. والله أمانة. بس ما حد يفتهم ويقول يا أبو خلنا نسويها هاي.